شو أنت؟ بعرفك. أنت بتعرفيني؟ ينصر دينك. مو أنت بتطلع على اليوتيوب؟ لا على الفيس مدري على اليوتيوب. إيه. إيه بعرفك. بتعرفيني؟ كثير منيح؟ إيه. شو أنا بقول؟ ينصر دينك. صح، ينصر دينك أنت. بتعرفي ليش؟ ليش؟ لأنك قبضاي، أنا قالوا لي هشام بدها إياك. يا روحي. إيه والله. رجلي عم بيوجعوني. سلامة رجليك يا قلبي، سلامتهم، أنت رح تطيبي. إيه. إيه. إن شاء الله بإذن الله. احذري مين بيسلم عليكي. مين؟ عمر. وينه؟ عمر موجود هونيك كمان. صح حلو. ايه هونيك كمان هيك شوي صغيرة، فبدي فرجيك الفيديو تبعه دبقة، عرفتي؟ قال لي سلم لي على شمشومي، وقال لها تحكي لك انه هي بتعرفك ولا ما بتعرفك. لا بعرفك. شو بتقولي له لعمر؟ لعمر اخويا. إيه؟ بدي بس اشوفه، بدي اشوفه. أنا بحبه كتير. ايه وهو بحبك وسلم بيسلم عليك، بيقول لك انه هو تمام وبخير. ايه وأنا بخير. ايه هوني لأنه ما بصير يجي لهوني مشان الأطفال التاني يكونوا منيحين. وبابا كمان قال لي، قلت له بتسمح لي روح لعند شمشومي؟ قال لي أصلا هي عم تستناك، روح أو تجيت. والله يا ريت يرجع عمر لعندي. إن شاء الله تعالى بإذن الله. شو عم بيوجعك كمان يا بابا؟ ايدي عم مملوخات. ايه سلامتك، سلامتك إن شاء الله. احذري مين المملوخ؟ أنا. يا روحي. لك أنا مملوخ يا روحي، ما هو مملوخ هيك، مملوخ قدامك بس، لأنه أنا حاسس حالي ضعيف، بس أنت قبضاي. أعطوني مسكن. ايه بيعطوكي مسكن؟ ايه سلامتك إن شاء الله. طيب شمشومي، يا قلبي أشو صار معك؟ تتذكري شيء؟ ايه. أشو صار؟ كنت أنا ما خفت. إيه؟ طلع صوت كبير كبير. إيه؟ ايه ونزل الزقف علي، بس أنا ما خفت. ما خفتي؟ ما خفت. إيه؟ ايه صرت أعمل ورد. ايه لا طلعنا ونعمل ورد أنا وأخواتي مشان نطلع. شو يعني تعملوا ورد؟ يعني نستغفر، نصلي على النبي، إيه نقول لا إله إلا الله. إيه هيك نقول. ما شاء الله. كان إيه بعدها شو صار؟ إيه بعدين بدنا نصلي. إيه؟ أخويا بيعرف أحياء أوقات الصلاة. إيه أخذنا التليفون، كل التليفون كسروا إلا التليفون أختي. إيه؟ إيه. كيف حسنتوا تلاقوه؟ كان في 10 مدري إيش قد. إيه ضلينا نراقب الساعة ونصلي. إيه بعدين طفى التليفون. كل شوي نشغله. يا قلبي التليفون يعني وانتوا تسقف عليكم كنتوا عم تحاولوا تشوفوا التليفون يعني؟ إيه. كان هيك فوقي. ايوه كان فوقك هيك. ايه. ايه. واجري ذبحوني. سلامتك. ايه. ايه بس ايش بدنا نساوي؟ ضلينا هيك نستغفر، نعمل ورد لا طلعنا. بعدين في حدايد، ما احنا ساكنين محل بس بموناي. ايه الحدايد ندق فيهن مشان يجوا دفاع المدني. بعدين ضلينا ندق ندق. ايه بعدين لما شفنا الضوء كيفنا كتير وصرنا نضحك. ايه بعد من شفتي الضوء كيفتي كتير؟ ايه الكل كيف. ايه اجوا ساعدونا وان شاء الله. ايه كنت عطشانة كتير. ايه بس ما نحسن نشرب مي، ما نحسن. وكان أمي وبابا، أمي غمت وأختي، نعمل على حالنا، كنا محصورين كتير. ايه عودي عودي اصلا عودي مو. يعني عادي الواحد في مأزق، يعني اشو هالشغلة هي؟ كنا محصورين كثير. إيه بعدين لما طلعنا ما كانوا يشربونا مي دفاع المدني، شوي شوي يشربونا مشان ما يضرونا. إيه وبعدين ساعدونا وطلعونا، أخذونا على المشفى، ساعدونا بالمشفى. هي الدكتور حكى لنا عنك ما شاء الله، هيك الدكتور كوهني كثير حباب هذا الدكتور. بيناموا اليوم يا مان. كثير حباب. ايه. ايه وحزري شو قال الدكتور؟ قال ما شاء الله شام نفسيتها قوية، وما شاء الله دائما بتذكر الله وعم بتطيب أكثر، عم تسرع، عم بتطيب بسرعة. الدكتور قال عم بتطيب أسرع من الكل. إن شاء الله. إن شاء الله تعالى. شمشومي أشو بتحبي تقولي؟ هيك أشو بتحبي تقولي لهالناس؟ بتشكر كلكم. لك ليش عم تتشكرينا نحن؟ أشو عملنا؟ ما كانوا ما أنا بدي أتشكرك أنت. يا عمو لا أنت لازم أنا أتشكرك. ليه؟ لأنك جيت لعندي. الله يسامحك، لك أنا بجي أنا بجي لعند جريكي لهون. لما شفتك بدلب قلت كنت وقتها قبل ما يصير كان شيف براك وأنت. كان شيف براك؟ ايه وانت. ايه متذكرة؟ ايه. ايه ايش قد حبيت اجي لعندكم. يا عيني، وهي انا اجيت لعندك. ايه انا بجي لعندك فروسة. الحمد لله اجيت لعندك. ايه سلامتك، تحكي هالايد محلاها. منيح اجيت لعندك. منيح؟ ايه لك انت منيح انك انت قبلتي تخليني اشوفك. يا روحي يا عمو. والله والله انا بتشكرك لانك قبلتي تخليني اشوفك. أنا بتشرف إني أشوفك. أنا بحب أشوف كل حدا، أنا ما بتكبر على حدا. ينصر دينك. يا روحي. ينصر دينك. لك والله ينصر دينك. بتوجع. سلامتك. ها يلا هلا بتهدي الدكتور، مو الوجع عادي طبيعي. سلامتك. ها هلا بتطيب إن شاء الله. لا ما بصير تبوس إيدي. إيه؟ أنا لازم بوس إيدك. لا أعوذ بالله أعوذ بالله، لا لك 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 لا لا يا قلبي يا قلبي انت. يلا ها خلص هدي روقي، ما تاكلي هم، نحن كلياتنا معك هون ماشي؟ ايه ان شاء الله تعالى. بس هلا كمان مخبي لك هديه. لا يعطيك العافية. والله هلا بعد ما نخلص. يعطيك العافية. واحذري اشو كمان الهدية لمين؟ مين؟ قالوا لي انه شام صاحبة خير، وهيك خبرني الدكتور. الهدية إلك ولكل الأطفال اللي هون كمان راح أعطيهم هدايا إن شاء الله. إيه. كرامي احذري لمين؟ لمين؟ كرامي لإلك مشان إن شاء الله كمان الله يشفيكي أسرع. إن شاء الله. ماشي؟ إن شاء الله طيب وامشي على رجلي. لك رح تطيبي وتمشي على رجليكي. بدي أحكي لك شغلة. شو؟ أنا كل شهرين بنصاب وبقعد بالأرض بتكسر رجلي، برجع بعد شهرين وبقوم. يا روحي يا عمو. والله العظيم ليكي بوقف على رجلي هيك وبمشي وبتحرك، فما تاكلي هم، على طول بتطحمر. ما مرة بصير قصف كذا، بقعد شهر وبرجع بوقف على رجلي. لما صار الهزة الأرضية هلا كمان ما خفت. ما خفتي؟ ما خفت. ما شاء الله. كان أنا ما بخاف لأنه هذا امتحان من رب العالمين، بيعرفنا مسلمين، عم بيمتحنا، عم بيشوفنا عم نتحمل ولا لا. وانت تحملتي ولا لا؟ تحملت. ينصر دينك، انت اللي بينقلك ينصر دينك، انت وبس، انت وعمر. يا الله بدي اشوف عمر. ايه هلا بخلي، هلا بشوفك اياه هون على الكاميرا، كنا عنده. ايه ايه اموره بخير الحمد لله، وعم يضحك شقد فرح. ايه ايه انا فرحانة كثير لانه جيت لعندك. وانا فرحان اكثر. جاي. سلامتك. يلا ها روقي، يلا هدي و اشوف. طيب بدي اقول لك شغله، سلامتك. هو الدكتور قال هلا تمام، لبعد نص ساعة هسه بيصير لك مسكن. امتحان بدك تصبري. ايه ايه امتحان ما يلا ان شاء الله تعالى. طيب اشو بتحبي تقولي لكل هيك هالناس؟ انا بدي اقول لك شغله قبل ما تقولي لهم. بتعرفي انه انت علمتينا الصبر؟ عن جد؟ والله العظيم انت علمتيني الصبر. انا هلا خجلان اصلا، بخجل اقول عم بيوجعني شيء، لانه ما شاء الله انت صابره ومتحمله وبتقولي الله بيمتحننا. انا اصلا صرت اخجل قول اخ. يا روحي يا عمو والله انت بس اعمل ورد. ورد؟ ايه. اليوم ما بنام الا بكون عامل ورد. ايه. ان شاء الله تعالى. ايه. ماشي. قولي له لعمو ابو اكرم ليش عم تبكي؟ وينه؟ وهني ورا الكاميرا، هذا اللي عم بيصور. عمو لا تبكي. وقولي له شد عزمك. شد عزمك لا تبكي، رب العالمين عم يمتحنا. ايه قولي له حاج دغري صرت تبكي وكذا، لا تقولي له ما هو وقت بكى هلا خلق بدنا ننبسط. جاي عم يحرقوني. يلا يلا يلا. هي الدكتور عم بيقول لسه نصف ساعة بدك تصبري. ايه. ايه يلا. طيب ايش بتقولي لكل هالناس هيك؟ انت علمتيهم اليوم، اعطيتيهم درس في الصبر ما شاء الله كان، واعطيتيهم درس كتير كبير. انا كنت شوف زلم كبيرين ما يصبروا هيك يجعهم وطول هيك عم يبكي، لك طلعت ولد شام ما شاء الله على الصبر ما شاء الله كان، ما شاء الله كان. توصينا شيء يا شمشومي؟ لا بس طلع عندي. ايه هون انا بدي اشوف رفقاتك هون في المشفى ان شاء الله. ماشي؟ يلا يلا خلي ايدك هون، يلا يلا.